عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وفي برنامجكم هذا ونحن نبدأ فيه الألفة الثانية، وهذه الحلقة رقم 1002. وفي حلقة سابقة تحدثنا عن كورونا الذي يهاجم العالم الآن، ولا نعرف متى سينتهي هجومه ومتى سيتم احتواؤه. يقال انه هو هيقعد سنة ونص، الله اعلم. انا ندعو الله سبحانه وتعالى ان يقينا شره وان يقيكم شره، وندعو الله سبحانه وتعالى ان يخرجنا من هذه المحنة وقد تعلمنا. لان هذه الحلقة تتحدث عن موقف اكابر المجرمين من كورونا. حين نتحدث عن أكابر المجرمين فهم الذين يستبدون بشعوبهم، وهم رجال الدين الأرضي. الدين الأرضي هو أفيون الشعوب. الاثنين مع بعض يتعاونون معا في سلب حقوق البشر. حين جاءت كورونا عملت أشياء جديدة لم يكن أحد ينتبه إليها، وبدأت مواقف جديدة نحن نعرض إليها سريعا في هذه الحلقة. أولا، رعب أكابر المجرمين من كورونا. الجماعة المجرمون دول كما قال سبحانه وتعالى ولتجدنهم أحرص الناس على حياة. يخاف على حياته قوي، وخاصة بقى المستبد الذي يتوقع أن يغدر به من أقرب الناس إليه، ومن هنا فهو يعيش في بروج محصنة. تجربة كورونا تقول له أن كورونا بقى لا تفرق بين الغني والفقير، الأمير أو الأجير، السلطان أو اللي بيخدم السلطان أو الناس الغلابة. تجربة كورونا تقول له أينما تكونوا تدرككم كورونا ولو كنتم في بروج مشيدة. فالرعب الذي يسيطر على أكابر المجرمين من المستبدين رعب حقيقي، وابتدأ يصل إلى أقرب الناس إليه. احنا لسه في الاول، في سنه ونص مع معايشه مع حرب كورونا، مش عارفين هتصل بقى الى التخلص من المستبدين. لكن في نهايه الامر طبعا الذي يستبد بقومه والذي يظلم قومه والذي يقتل الالاف ويسلب البلايين مصيره هو كل واحد سيموت، لكن هو مصيره الى جهنم وبئس المصير. الشيء الحلو بقى ان هو زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال في اكثر من موضع ان الانسان عند الخطر بيقول يا رب. حتى اذا كنتم في الفلك وجعلنا بهم بريح طيبه وجاءت ريح طيبه وجاءت ريح عاصف دعوا الله مخلصين له الدين. فالانسان عند الاسم بيقول يا رب. وده الشيء الغريب بقى، الشيء الغريب ان هو الراجل اللي هو بتاع رئيس الصين بعد لما عملوا مع الإيجور المسلمين، لما حلت به كورونا راح الجامع. الجماعة الروس عملوا تلاوة القرآن الكريم في مسجد موسكو الكبير على مدار اليوم طلبا لرد بلاء كورونا. الأستاذ ترامب في أمريكا قال كل واحد يا ناس يدعي. عند الأزمة عرفوا ربنا، لكن هل بعد الأزمة هيظنهم عارفين ربنا؟ لا طبعا لا، لان ربنا ذكر هذا. ذكر بعد ما تنتهي الازمه بيرجع تاني زي ما كان. والمثل الكبير في فرعون، وفرعون هو استاذ كل المستبدين. فرعون وقومه قالوا لموسى مهما تاتينا به لتسحرنا فما نحن لك بالمؤمنين. فربنا ارسل عليهم عقوبات، وارسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمله والضفادع والدم ايات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوم مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز ربنا بعت لهم بقى حاجه اكبر اللي هي الدمامل، وده جت لهم هم مخصوص لفرعون وقومه مش للمصريين الغلابه. فربنا سبحانه وتعالى بينتقم، ويكون انتقامه من الاكابر. وربنا سبحانه وتعالى قال من يعمل سوءا يجزى به. انت لما تعمل سوء قد كده تجزى به، لما تعمل سوء كبير ربنا بيعاقبك في الدنيا. وهذا ما حدث. الحاجه الثانيه، المحمديون هم الأكثر تضررا من موضوع كورونا. ليه؟ لسبب نمرة واحد، أنهم معهم القرآن وقد اتخذوه مهجورا،
ويعني اعلنوا الحرب على الله جل وعلا بالاحاديث بتاعتهم سواء كانوا سنه او شيعه او صوفيه. الحاجه الثانيه انهم يعايشون الاستبداد ويعايشون تسلط رجال الدين. بينتج عن هذا ان الحكومات الديمقراطيه بتعمل لصالح شعوبها، وعن يعني بتحاول انها تواجه الموضوع بشجاعه وتعترف بالخطا الى اخره. المستندون في كوكب المحمديين ليست لهم بنيه تحتيه لمواجهه هذا الخطر الجديد، الحرب العالميه الثالثه. لا اهتمام لديهم بحياه الناس. يعني يقول لك الشعب المصري 100 مليون، يا عم خليهم 80، نضحي ب 20، لكن اهم شيء يظل الاخ السيسي موجود. فهو لا قيمه له، لا قيمه عنده بحياه الناس. فبالتالي الموضوع مش يهم. عشان كده لما حد بيتكلم عن كورونا في مصر بيقبضوا عليه، بيقول لك انت كده بتهدد الوحده الوطنيه والكلام الهلس اللي بيقولوه ده. في ايران الجارديان قالت ان هناك قبور جماعيه في ايران والحكومه تتستر على تفشي كورونا. ونفس الحكايه طبعا زي ما قلنا في مصر وغيرها. يعني هيجي وقت من الاوقات، يعني اذا كانت مثلا ايطاليا بتعمل وبتشتغل لمواجهه كورونا، وفرنسا واسبانيا وامريكا وكل دول العالم الحر المحترم، لكن انت عندك بتلاقي في ايران وفي مصر وفي العراق وفي غيرها هيظهر مرة واحدة تنفجر الأعداد الضخمة من صرع كورونا، اختبار شديد للمحمديين وهم الأكثر تضررا. المشكلة يعني نمرة 3 بقى اللي هو هجس أكابر المجرمين من رجال الدين. ده الرفتاء المصرية تقول لك إيه؟ من مات بفيروس كورونا فهو شهيد. الله يا اخي، ربنا سبحانه وتعالى هو الذي يحدد الشهداء. انت مال اهلك بهذا؟ شهيد عند مين؟ لكن هم طبعا هم اصحاب دين ارضي، وهم الذين يملكونه، هم الذين يقررون ما يريدون، وحسابهم عند الله جل وعلا. رجل دين شيعي في ايران لما ايران اغرقت المزارات والاضرحه والمساجد فابتدى يهاجم وقال لك ده ما يصحش الى اخره. واحد تاني قال لك بس من الشيعة قال لك بس كورونا مقدمة لظهور المهدي المنتظر. طب ما تيجي يا اخ يا مهدي المنتظر، هم عادنا منتظروا فيك لغايه وقت ايه؟ دلوقتي واقفين في محطه اتوبيس عشان خاطر تيجي وتنقذ الناس، لكن الناس كل شويه بيموتوا بالمئات يعني كما يقال. انت ما بتظهرش الا يا اخ. واحد تاني من الجماعه السنيين ويقول لك فيروس كورونا قرب مفاهيم اشراط الساعه كخروج ريح باردة من اليمن. يا سلام، من اليمن. طب اوكي. وبرضه جماعة هندوسية من اللي بيعبدوا البقر بيواجهوا كورونا بإقامة حفل لشرب بول البقر. الحاجة اللي بعد كده، الناس دول بتعبد آلهة، يعني سواء الحسين أو الإله اللي سموه محمد، ومحمد النبي عليه السلام بريء من هذا. اللي بيعبدوا علي، اللي بيعبدوا كذا، اللي بيعبدوا كذا. عجزت الآلهة بتاعتهم عن أن تحميهم، بل هم اللي هم بيحموا الآلهة نفسها. يعني هم اللي بيقوموا بتعقيم الأضرحة عشان خاطر الأضرحة ما تعملش في الله. إذا بقى إذا كنت أنت اللي بتحمد الضريح اللي أنت بتقدسه، يبقى فايدته إيه؟ أنت بتطلب منه النفع والضرر يا أخ. طيب لكن أنت بتروح تنجده وتنظفه عشان خاطر كورونا مش تهاجمه. هنا بقى مشكلة كبيرة أوي. ليه؟ طبعا الأوقاف تقرر إغلاق الأضرحة بسبب كورونا. طب يا أخي، ما الأوقاف في مصر يعني. طب يا أخي أنت خاف على ضريح الحسين، خاف على الحسين من هو تهاجمه كورونا. يعني طب احنا هنتخيل يا اخوانا ان مجموعة من عدة آلاف من كورونا راحت في قبر الحسين وعايزة تهاجم الحسين. مش هيلاقوا الحسين. مفيش حاجة اسمها حسين، لا موجود تحت ولا موجود فوق. ده كلام فارغ. يعني ربنا سبحانه وتعالى قال: قل أروني الذين ألحقتم به شركاء.
يعني اللي بيعبد الحسين طب وروني الحسين فين؟ طلعوا لي من تحت الارض. اللي بيعبد في القبر الرجسي اللي هو في المدينه يقول لك الاله بتاعهم موجود تحت وبيراجع الاعمال. الله طب افحروا طلعوا لنا نشوف اروني. فتخيل بقى شويه مجموعه فيروس كورونا، مجموعه عاقله يعني بتفهم اكتر من الناس، وراحت بقى تزمني بقى حوالين بتاعه وتقول طلعوا لنا الحسين، طلعوا لنا علي، طلعوا لنا فلان، طلعوا لنا السيده زينب عشان خاطر نعضوا. مفيش حاجه. ما حدش فكر ابدا من الذين يعبدون هذه الاصنام انها محتاجه، يعني القبور بتاعتها محتاجه الى ان يدافع عنها الناس. هذا يذكرنا بقصه ابراهيم عليه السلام. يعني ابراهيم عليه السلام قعد يدعو قومه ولما اخواننا يعني انما يعني اتعبدون ما تنحتون، انتم بتنحتوا شيء وتعبدوه. يعني انما تعبدون بالاوثان وتخلقون افكا، انتوا اللي بتعملوا حاجات دي، يعني تصنع حاجه وبتعبدها. ابراهيم حين كان فتى يعني كان صغير، فمفيش فايده. فقال لك انا اروح انا اكسر التماثيل والالهه بتاعتهم واشوف، وكسرها وساب واحد. فقالوا من فعل هذا بآلهتنا. فقال لك بقى سمعنا فتى يذكرهم قال يا ابراهيم، قالوا فاتوا به على اعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراهيم؟ قال لهم نو، لا. مين اللي عمل كده يا ابراهيم؟ قال لهم الكبير بتاعهم ده اللي هو متعلق الفاس في رقبته، هو اللي قام وكسر الناس دي. فقعد يبص لبعضهم قال لك بس انت عارف ان دول مش قال فاسالوه، اسالوه ان كانوا ينطقون. اسالوا الكبير بتاعهم ده، قولوا له يا كبير انت كسرت اخواتك ليه؟ فالناس بقى بهتت يعني قالوا له يعني لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، انت عارف ان الحاجات دي ما بتنطقش. فقالوا بقى تعبدون، انتوا بتعبدوا آلهة لا تنطق، اخس عليكم. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا لأنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم، يعني اخس عليكم، ولما تعبدون من دون أفلا تعقلون. هنا بقى بدل ما يقولوا ده أنت صح، أخذتهم العزة بالإثم، قالوا حرقوا وانصروا آلهتكم. هم مش هينصروا آلهتهم، الآلهة بتاعتهم ميتة، هم هينصروا نفسهم هم. يعني هو بقى الإيجو بتاعهم، هو الهوى بتاعهم، يعني هو طلعهم حمير وهم مش عايزين يظهروا إن هم حمير. لكن حقيقة الأمر بقى أن المحمديون كالأنعام بل أضلوا سبيلا. المحمديون الذين يقدسون الأضرحة، وكورونا أظهرت بذلك فعلا أنهم كالأنعام بل هم أضلوا سبيلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. تسألوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.